صلوا على النبي وشارك الفيديو ده عشان هنقول كلمتين مهمين جدا. طبعا قضيه الطفل ياسين اللي عمل كده خد جزاء، او بعض الاغلبيه هيقول لك لا احنا هنكرههم، احنا هنقاطعهم، احنا مش عايزين حد من المسيحيين تاني، احنا مش قصه طويله عريضه. لكن احب اقول لك ان القضيه كانت مشتركه، كان في واحده مسلمه وكان في مسيحيين او المسيحي ده، يعني القضيه مشتركه. فمش معنى ان انت قابلت واحد مسيحي او واحد مسلم ولقيته اخلاقه وحشه يبقى الناس كلها وحشه. يعني انا قابلت او واحد عمل حركه من المسيحيين فيبقى هم كلهم وحشين ونقاطعهم الكلام ده، لا، كل ما كان فيه الحلو وفيه الوحش. حتى في المسلمين مش معنى ان انت تقابل واحد وحش الناس كلها وحشه. فاياك ان تقيس واحد فسد او واحد عمل مشكله او واحد لقيت اخلاقه وحشه يبقى الناس كلها وحشه. كل مكان فيه الحلو وفيه الوحش في اي بلد وفي اي حته. فمش معنى ان يكون واحد فاسد يبقى الناس كلها فاسد. فاياك ان تكره حد او تكره طائفه كلها عشان واحد فاسد او عمل حاجه فاسده. ربنا يحفظنا ويحفظكم. لازم نفهم كده كويس وما نشيلش في قلوبنا غل او عداوه لاي حد او فئه معينه. ربنا يحفظنا ويحفظ اطفالنا وبارك فيكم. لو وصلت لحد هنا صلي على سيدنا. قول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.